السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نتمنى ان شاء الله تكونوا كلكم بخير وعلى خير وفي صحة جيدة. مرحبا بكم معايا في القناة واول فيديو ليا في القناة. نتمنى ان شاء الله تشاهدوه وتدعموني بالاشتراك على بركة الله. اللهم صل وسلم وبارك على رسول الله. غادي نصوب معكم كيك يومي اللي كيجي رائع اقتصادي ودغيا كيوجد. في الاول كناخذوا المول وكندهنوه بالزبدة، كنرشوه بالدقيق وكندخلوه للثلاجة بيد ما ان شاء الله. نخلطوا الخليط ديال الكيك. كناخذ واحد الاناء تنديروا فيه قبيصه ديال الملحه، من بعد كنديروا بيضه كيف ما كتشوفوا، بيضه واحده. من الاحسن تكون كبيره وتكون بدرجه حراره المطبخ. وهنا كناخذ كاس الا ربع ديال السكر سنيده. اللي كتبغي الحلاوه بزاف دير كاس عامر، واللي بغات تنقص دير غير نص كاس ديال السكر سنيده. كنخلط هاد المكونات بجوج حتى كينسجموا. ضروري من هاد العمليه. واللي بغات تستعمل الخلاط الكهربائي تستعمله، انا خدمتها غير بالخلاط اليدوي كيف ما شفتوا معايا حتى يتبدل اللون ديالو، كيولي فاتح كيف ما شفتوا معايا. انا هنا راه سرعت الفيديو غير باش ما يجيش طويل. من بعد هنايا كنضيفوا نص كاس ديال الزيت. بالمناسبه البنات، راه هذا الكاس هذا راه كيوزن نفس العبار ديال كاس العنبه، كتعبروا بكاس العنبه. هنا كنضيف نص كاس ديال الزيت بالتدريج، وانا كنخلط حتى كندخل ديك الزيت كامله. ومن بعد كنضيفوا ياغورت اولا دانون بنكهه الفاني. واللي بغات دير النكهه ديال البنان الموز ديرو حتى هو راه كيجي فيه رائع. صافي هنا غادي نضيف هذا الياغورت ومن بعد غادي نخلط مزيان حتى كينسجم مع المكونات. هاد الكيكه البنات ما كندير فيها لا حليب، غتشوفوا معايا في الاخير الطريقه اللي غنديروا لها شنو غنضيفوا ليها. وهنا غادي نضيفوا الكاس الاول ديال الدقيق، كاس العنبه، وجوج معالق ديال النشا. اللي ما بغاتش تضيف النشا ما تضيفوش، غا هو البنات راه صراحه كيجي هشيش وكيجي رطب في الكيك. وهنا الكاس الثاني ديال الدقيق، جوج كؤوس ديال العنبه. وهنا غادي نضيف جوج خمارات حمر، كل وحده فيها 8 غرام، المجموع 16 غرام. غادي نغربلهم. وهنا هذا هو المكون البنات اللي كيعطيها واحد ملي كتبقى طيب كتشموا واحد الريحه زوينه، وملي تاكلوها تتمضقوها انها منكهه بنكهه الفاني. في الاول غادي نخلط الفلون ديال الفاني مع السوائل، عاد غادي نضيف الدقيق مغربل كيف ما شفتوا وغادي نخلط. اللي بغات دير الفلون ديال البنان دير معاه دانون ديال البنان، واللي دارت دانون اولا الياغورت ديال الفاني دير معاه الفلون ديال الفاني. هنا غادي نخلط الخليط. غادي يبان لكم انه ثقيل، ماشي مشكل، ما غاديش تخافوا. غادي تاخذوه هنايا نص كاس عنبه اولا كاس الا ربع عنبه ديال الماء غليان، كتضيفوه شويه بشويه. انا هنا درت نصف كاس وبديت كنخلط، وباقي غادي نضيف واحد ربع كاس. المجموع كاس الا ربع ديال الماء غليان. ما تخافوش، راه هذه الطريقه كتعطينا واحد الكيك اللي كيجي هشيش وكيجي رطيب. البنات غير جربوها ما غاديش تندموا، غادي تعجبكم ان شاء الله النتيجه. هنا ضفت ربع كاس كيف ما شفتوا، تقريبا كاس الا ربع. وتيبقى على حساب النوعيه ديال الدقيق وعلى حساب البيض واش كبير ولا صغير. صافي غادي نخلط كيف ما شفتوا حتى كنتحصل على خليط الكيك العادي اللي كيكون ما خفيف ما ثقيل كيف ما شفتوا معايا. ومن بعد غادي ناخذ المول اللي دهنت، كنفرغ فيه الخليط وكنحاول انني نهز الاناء حتى الفوق، عاد كنكب الخليط في المول وصافي كندخلوا الفران كيطيب طياب عادي. كتشعلوا العافيه من التحت حتى كيتحمر، ومن بعد كتشعلوا من الفوق كيف ما شفتوا معايا. راه كيجي كيك رائع صراحه. غادي نقلبوها في هذه الشبكه باش يبرد ليا دغيا، واخا انا ما غاديش نخليه تيبرد. غادي نزوقو ونوجدو معاكم باش تشوفوا كيفاش كيجي. هانتوما شفتوا راه كيجي طالع غير بيضه وحده، كيجي رائع. هنا التزيين غندير ليه تزيين بسيط، غندهنو غير بالمربى، وغادي نزينو باللوز ايفيلي اللي حمرته شويه. اللي بغات دهنو بالمربى وطرشو بالكوك اولا بالشوكولاط محكوك دهنو بالمربى، ومن بعد عاد دير شوكولاط محكوك
اولا العسل اللي بغيتو. تزيين كيبقى لكم الاختيار. انا درت هنا تزيين بسيط اللي ممكن اي وحده يكون عندها في الدار. وهنا كيكون هذا هو الشكل ديال الكيك ديالنا. شوفوه كيفاش كيجي رطب، راه كيجي رائع واخا درنا فيه غير بيضه واحده. نتمنى ان شاء الله تجربوه، راه غادي يعجبكم. وهنا غادي نزينو غير بواحد خطوط ديال صلصه الشوكولا، هي على حساب الوليدات. راكم عارفين الحاجه لما كان فيها الشوكولاته راه ما تيبغيوش ياكلوها. وهنا غادي نقسم معكم واحد الطريف باش تشوفوها كيفاش كتجي من الداخل وكيفاش كتجي رطبه وكتجي هشيشه. نتمنى ان شاء الله تجربوها وغادي تعرفوني علاش كنهضر. راه كتجي رائعه البنات. نتمنى اللي بقات معايا حتى لهنايا وشاهدت الفيديو حتى لهنا ما تنسانيش اختي من اللايك ومن البارطاج والاشتراك في القناه. دمتم في رعايه الله وحفظه، الى اللقاء.